شكون اللي ولد ادم؟ من انجب ادم؟ راه الراجل ما خصوش يكون عنده العيد، لحقاش هو اللي خرج من الجنه. واش هو اللي خرج من الجنة ولا راه المدام ديالو مشات دارت واحد، كلات واحد التفاحه، عطاتو واحد التفاحة كلاها وخرجوه من الجنه. donc هذاك الراجل هو اللي كان مسلقط. الشوبي تيقول اللي بغى. الشوبي مؤخرا كاع قال لهم بان ادم مسلقوط ولا طول على الانبياء، بقى غير انا سعيد الناصري. فالواحد مني كتشوفو تيقول اي حاجة ما كديش على الهضرة ديالو، اللي بغى يقول شي حاجة يقولها. انت شتي دابا مؤخرا انه تكلم على نبي الله ادم اللي الله سبحانه وتعالى امر الملائكة ان تسجد لادم، وتجي انت تبدا تهضر في سيدنا ادم، راه بزاف هادشي. فما بالك الا هضر على سعيد الناصري؟ سعيد الناصري شنو هو؟ ما هو حاشاك حتى نعاله ديال ابونا ادم، يعني ابونا ادم تكلم عليه.